صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. النهاردة في معلومة صغيرة. ده صورة أكبر رجل في العالم، عمره مش كتير قوي، 256 سنة، بياكل بطريق المحلول، ومع ذلك كان بيلاعب أحفاده، وكان مدخن. شيء رهيب. بنوصل لسن 60 و70 نقول ياه ده عاش عمر العمر. الحياة جميلة والحياة حلوة، ولازم يبقى عندنا أمل وتفاؤل. طب يبقى عندنا أمل وتفاؤل إزاي وعندنا ناس حاقدين وناس مدمرين بتدمر النفس البشرية؟ حقيقي مواقف كتيرة ومواقف بايخة، وأنا شخصيا حدث معايا موقف غريب جدا جدا جدا. طريقي لشرم الشيخ بيبقى فيه أكبر 2 كمين تفتيش وبيفتشوا. كمين عيون موسى ده من أقوى الكمينات، بيفتش على البطاقة ويشوفك والدنيا. وطول عمري بسافر وبروح وباجي، إن كان الأمين بيبص في بطاقتي ويشوفها ويرجعها لي تاني شخصيا. لكن حصل معايا موقف وهو من الشغل. فكان اني انا في شغل من ضمن الاشغال، كنت في فندق وبقوم بعملي، وحصل عتاب او يعني مشادة كلامية بيني وبين مدير الفندق. مدير الفندق بلغ صاحب العمل ان المدير بتاع الحسابات ما يجيش عندي تاني. طبعا انا معرفش الحوار اللي حصل ايه. المهم جيت بعد كده صاحب العمل قال لي لا مفيش داعي انك تروح، واتفقنا على هذا الكلام. وفجأة تاني يوم قال لي انت هتروح شرم الشيخ، وكان الطريق صعب جدا جدا. من حقهم يفتشوا ومن حقهم يعملوا اللي هم عايزهم، مع طول عمرها شرم الشيخ مش لكل الناس. شرم الشيخ من ايام الرئيس مبارك وهي كانت مدينته اللي كان بيعيش فيها، وكان قليل القليل من المصريين بيدخلوها. طبعا لازم يبقى فيه تأمينات عشان المنتدى الشبابي اللي بيعمله السيد الرئيس، وده حق وواجب ويلزم، لأن بيقابلوا حاجات كتيرة قوي وبيقابلوا أسلحة ومخدرات. لكن الشيء المؤسف جدا جدا، وبعد ما وصلت شرم الشيخ بعد 9 ساعات عند راس محمد، خدوا البطاقة بتاعتي أنا، وكان معايا زميل لي. الزميل دوت عبارة عن فني لا أكتر ولا أقل. والشيء الغريب أكتر إنهم خدوا بطاقتي أنا بالذات. جم نادولي ضابط يدعى اسمه مصطفى، وهو كان سليط اللسان جدا جدا جدا. المهم جه فبيقول لي اسمك جرجس قدسي، هو أبوك ده مش شام؟ قلت له بهزر معاه، قلت له لا مش الصين. فبيقول لي وانت بتهزر معايا؟ طب وحياة ابوك وابويا ما هترجع لك البطاقة وهترجع مصر. ايه الكارثة اللي انا عملتها؟ ضابط من ضمن الضباط اللي بيلبسوا لبس الضباط، تقريبا عقيد، راجل شاب محترم، وكان معاه ضابط تاني من المباحث، قال له يا باشا ده راجل مراجع حسابات ومدير مالي وما يصحش كده. كلم الضابط البي مصطفى قال له لا ما خلاص ده انا بعت بطاقته على عيون موسى. بلدنا جميلة وحلوة، لكن رجع شباب كتير، ومنهم بنت عندها حوالي 19 سنة معاها بطاقتها ومعاها الفيش بتاعها ومعاها كل حاجة، وبتقول له يا باشا ده انا رايحة اشتغل في فندق عاملة نظافة، انا مش عارف مصير هؤلاء الناس المعقدين نفسيا. طبعا ده مش ذنب الدولة ولا ذنب اي حاجة، لان دي احقاد بشرية من ايام قايين وهابيل لما حقد على اخوه وقتله. الله ليس له ذنب في ما يحدث، ولا كمان البلد ملهاش اي ذنب، لان دي احقاد بشرية. لكن الشيء المؤسف والمؤلم انه كان عايز يتعامل معايا بطريقة سخرية ويوقفني مع المشبوهين. لكن الحمد لله رفضت نهائيا، وتفاهمت مع الامين اللي كان اكثر ذوقا منه، والامر كان اكثر سلاسة وكان كله احترام.
والشيء الأغرب إن أنا كنت مرتدي بدلة وقميص، بس كان زمان القميص والبدلة دي كانت واضح أيام التسعينات ليها وضعها وشأنها. لا عمل اعتبار للسن ولا عمل اعتبار لشهادة البكالوريوس ال4 سنين اللي درسناهم ولا ال4 سنين الماجستير اللي احنا عملناهم. عايز اقول لك علم ابنك، اديله شهادة بس اديله حرفة. مصر اصبحت لا تقيم الشهادات بل تقيم الشهادات مع الحرفة. حبيبي عزيزي، يا ما هتشاهد من الناس دي كتير قوي مهما كان في سلطة، والشيء الغريب والأكتر إنه كان بيتعامل كأنه إله. أي حد كان بينادي عليه إلا ما يجيله تليفون، وكان الباشا الكبير يعدي الشخص مجرد إن جاله تليفون. ده أكيد نقص، وأكيد شاف مراد، أو ده كان ابن مش عايز أقول إيه، فاهم إزاي؟ يعني شخص كان معقد نفسيا. والشيء الأغرب والأغرب إن كانت في سيارات بدون أرقام كان بتعدي، حتى ما كانش بيشوف. هل مصر هتفضل بهذه المهزلة؟ هل مصر هتفضل بهذه الأشخاص اللي بتسيء إلى مصر العظيمة؟ والشيء الأكثر، الشيء اللي يعني أصعقني في السفريتين اللي فاتت، ومنهم السفرية اللي هي قبل الأخيرة دي، بنت لبنانية صورت الكمين، 5 صور للكمين، وكل ما علوهم إن هم مسحوا الصور من على الموبايل بتاعها وادوها جواز السفر واعتذروا لها. يا سلام لو كان ده مصري كان أكيد اتعلق من مكان خطر جدا جدا جدا. لكن برجع وأقول عشان محدش يفهمني غلط، ده مش ذنب الدولة، دي ذنب الأحقاد النفسية، ذنب الأمور الداخلية اللي جوه باطن البني آدم. لكن كل اللي أنا بخشاه إن شبابنا تعيد نظرته أو يعيد نظرته وتبقى نظرة حاقدة ضد هذا المجتمع. لازم فعلا الناس دي قبل ما تخش كلية الشرطة تدرس علم نفس ويختبروهم اختبارات نفسية، ونبقى في مجتمع جميل، في مجتمع حلو، مجتمع الناس كله تحبه، عشان يبقى لينا انتماء لهذه البلد. ورغم كل ما يفعلونه إلا إحنا هيبقى لينا انتماء لبلدنا العظيمة، لبلدنا الجميلة. أنا راجل مدير مالي وينظر للبطاقة، وعلى إنني متسول، أو على إنني وبالرغم إنني أرتدي قميص وبنطلون وبدلة وليا وضعي، كنا بنمشي بالكارنيه الصحابة السلطة الرابعة ولينا كل هيبة. ولكن الآن نخشى أن يكون معنا حتى لا يزيد الحقد على المجتمع المصري. أحبائي وأعزائي، أتمنى الخير لمصرنا العظيمة بقيادة رئيسنا المحبوب عبد الفتاح السيسي، وبصلوات قداسة البابا تودروس الثاني. وأنا أشكركم لاستماعكم لهذا الفيديو، وأرجو الاشتراك في القناة، قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تحب كل مشتركيها. وأشكر ستيفن جورج، الشخص الجميل، الشخص المحترم، الذي أشعر أنه شخص حقيقي ليس من هذا العالم، وهو شخص ملاك. ويوجد أشخاص جميلة زي شخص ابن مصر دايما تعليقاته الإيجابية وتعليقاته الجميلة. أشكركم أحبائي الأعزائي، مهما كنت تعليقاتك أو مهما كانت تعليقاتك إيجابية أو سلبية، أنا بحبكم وبحب مصر، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي، معكم قناة الملكة والأمير. لو كنت لسه أول مرة بتشاهد الفيديو أو بتشاهد القناة، اشترك في القناة، القناة هتعجبك وجميلة. دايما بنجيب الحقيقة وبنقول كل الحقائق. ولو ما كنتش لسه اشترك أو مشترك، دوس على كلمة اشتراك. النهارده هنتكلم بالصور حبس بلطجي اعتدى على قبطي مسيحي بالسطور بأخميم بسوهاج، ومحاولات للهروب بالمرض النفسي. يعني ايه الكلام ده؟ البلطجي
عاد من ليبيا ليرتكب جريمته، واعتدى بوحشية بالسطور على المجني عليه وأسرته تستغيث. نادى لنا الصحفي جلد قدسي وقال: قررت نيابة أخميم بسوهاج حبس متهم يدعى عبد الله حسني قام بالاعتداء على قبطي يدعى كورولوس ناجح مجلي بأخميم باستخدام سطور، مما ألحق به إصابات خطيرة وتكسير بالجمجمة وقطع أوتار اليد. وأشارت أسرة كورولوس أن الشاب المتهم له انتماءات دينية وكان يعمل بليبيا، وتم حجزه بالسلوم لشكوكه حول انضمامه لتنظيمات بليبيا. وكانت مستشفى سوهاج الجامعي بسوهاج تلقت مصابا يدعى كورولوس ناجح مجلي من قرية عرب مهدي مركز أخميم محافظة سوهاج، مصابا بعدة طعنات بواسطة آلة حادة، وحالته الصحية غير مستقرة. وكان اللواء محمد عبد المنعم شرباش مساعد وزير الداخلية مدير أمن سوهاج قد تلقى اخطارا من مأمور مركز شرطة أخميم يفيد بورود بلاغ من مستشفى سوهاج الجامعي بوصول مصابا غارقا في دماءه وبه عدة طعنات متفرقة بالجسم، وحالته الصحية غير مستقرة. على الفور وعقب تقنين الإجراءات واستئذان النيابة العامة تبين أن المتهم يدعى عبد الله حسني قام بدفع المجني عليه من فوق الموتوسيكل وانهال عليه ضرب بالسطور، مما نتج عنه عدة كسور بالجمجمة ونزيف بالمخ وقطع بأوتار اليد. وتم ضبط المتهم وجاري تحرير محضر بالواقع. وقال مدحت ناجح شقيق المجني عليه أن عبد الله حسني سبق واعتاد التحرش والأقباط، وسبق قبل عامين اعتدى على قبطي وتم الحكم عليه بعام، ثم تمت دعوة لجلسة صلح عرفية وتم التصالح وأخذ إقرار وإيصالات أمانة على عبد الله في حالة التعدي مرة أخرى. وبعدها سافر عبد الله لليبيا ليعمل هناك، وعاد قبل يومين من ارتكاب جريمته بالتعدي على شقيقه، حيث كان شقيقه الذي يعمل بالكويت في أجازة وكان يستعد للسفر، وهو في طريق عودته لمنزله مستقلا موتوسيكل اعترضه عبد الله حلمي وأسقطه من الموتوسيكل وانهال عليه بالضرب. وتابع مدحت أن عبد الله كان يحمل سطورا ووجه عدة ضربات لشقيقه أدى لعدة كسور بالجمجمة ونزيف بالمخ وقطع بأوتار اليد. وتم نقل شقيقه للعناية المركزة حيث ما زال في حالة خطرة. وأشار أن الجاني حاول الادعاء أنه مختل عقليا، حيث أحضرت أسرته شهادة طبية من مركز خاص في محاولة للهروب من جريمته. وتساءل إن هل سنظل نعيش في رواية المختل عقليا والجاني له سوابق التعرض للأقباط المسيحيين، كما كيف لمختل عقليا يسافر لليبيا ويعمل ويعود ويختار كورولوس شقيقه دون غيره للاعتداء عليه. وأكد بيان لوزارة الداخلية أن المتهم له معلومات جنائية سابقة، واعترف عقب القبض عليه بارتكاب الواقعة، واعترف أيضا بالتخلص من السطور المستخدم في الجريمة في إحدى المصارف المائية. كل ده وادعاء أنه مختل عقليا. وناشدت الأسرة النائب العام التدخل لرد حق شقيقهم ضد هذا الشخص الذي تم وصفه بالمتطرف والذي يحمل كراهية للمسيحيين، وطلبوا بضرورة الكشف عن الفترة التي عاشها في ليبيا وعلاقته بالجماعة الإرهابية. وأكدت الأسرة أن ابنهم في حالة حرجة ويحتاج لصلوات، وأنهم يثقون في تنفيذ القانون،
وردع مثل هؤلاء المتطرفين الذين يحاولوا تأجيج الفتنة. ولديكم جميع الصور التي تحزن القلوب. إنسان، شخص به آلام وجروح ودماء يغطي جسده كله. لماذا هذا التعصب؟ ولماذا هذه الفتنة الطائفية؟ هل ما زالت الكراهية موجودة؟ ونحن جميعنا من أب واحد وهو أبونا آدم وأم واحدة أمنا حواء. نطلب من الله الصلوات دائما لكي يبعد عنا الشر وكل ما يؤذينا. أحبائي وأعزائي، أطلب من الله دائما أن تكون لدينا ثقة ولدينا محبة لكي يستمر مصر في النعيم الذي نعيش فيه. ونطلب الصلوات من قداسة البابا تودروس الثاني، هذا الأب الحنون الذي يحن على شعبه. كما نطلب أيضا الصلاة لكل السادة الوزراء وإلى رئيسنا المحبوب الرئيس عبد الفتاح السيسي. ومن الأخبار الهامة الأخرى التي ينتظرها كل المصريين وكل الآباء، وهو رسالة مطمئنة من طارق شوقي الذي أصبح ذعر لكل طلاب الثانوية العامة وأولياء الأمور. قال الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم أن طلاب المدارس الثانوية وأولياء الأمور يجب أن يطمئنوا تماما بشأن الامتحانات حيث تم إجراء جميع الاستعداد. وأضاف طارق شوقي في اتصال هاتفي مع الإعلامي نشأة الديه في برنامج بالورقة والقلم المذاع على قناة تن: امتحانات سنوات النقل تمت بسلام، وامتحانات الثانوية العامة ستجري في نفس الهدوء. وتابع طارق شوقي نصيحتي لأولياء الأمور تغيير الأداء الكلاسيكي في أيام الامتحانات وعدم التجمع خارج المدارس أثناء الامتحانات، ونطلب من أولياء الأمور بعدم متابعة هذه العادة. وتابع طارق شوقي حديثه: كل الأسئلة التي تلقيناها من أولياء الأمور حول طبيعة امتحانات الثانوية العامة تمت الإجابة عليها. أكد وزير التربية والتعليم الفني أن تحصيل الطالب 50% من علامات الفصلين الدراسيين سواء في الاختبارات الورقية التي تقام في الفصل الدراسي الأول وكذلك في الاختبارات الإلكترونية والورقية في الفصل الدراسي الثاني هو يكفي لنجاح الطالب وانتقاله إلى الفصل التالي. كما يعتبر الطالب ناجحا في الامتحانات الإلكترونية التي استحوذت على 70% من درجة امتحان الترم الثاني في حالة تعرضه لمشكلة فنية، وتم إعداد تقريره خلال الامتحان الأولي الذي تم إجراؤه خلال الفترة من 11 مايو حتى 26. أكد طارق شوقي وزير التربية والتعليم الفني أنه سيتم إرسال نتائج الامتحانات الإلكترونية للصفين الأول والثاني من الثانوية العامة إلى المدارس يوم الخميس 9 يونيو الجاري، أي غدا، بعد مراجعتها، وسيتم احتساب مجموع الدرجات من قبل المدارس سيتم الإعلان عنها في الأسبوع التالي. ونطلب من الله النجاح لجميع أولادنا وتكون مصر بخير. سلامي لكم وسلام المحبة تكون معكم، وسلام الرب يسوع يكون معكم، آمين.